السلام عليكم. في هذا الفيديو من لا سيري اس بي دوت نت ام في سي غنشوفوا شنو هو لو سانتاكس ريزر وكيفاش كنمانيبيليو اون فيو. قلنا لا في خص تكون ديناميك كتاكسبتي لي دوني من الكونترولور، خاصها كيفاش تافيشيهم ليوتيزاتور. بون، في الفيديو اللي فات كنا شفنا زدنا واحد الناف بار، كان هنا واحد لا مارش ولا البادين. سامبلومون كتمشيو للسيت بوان سي اس اس، كاين في كونتنت وانا درت عوض نسوبريميها انا كومونتيتها باش نبين لكم. هاد بادين توب 50 بيكسل، يعني كتقول ليه بحال واحد المسافه ديال 50 بيكسل ما بين البودي الفوق. هذا هو البودي، قول لي خلي واحد المسافه ديال 50 بيكسل عاد باش تبدا لي زاليمون ديالك. ملي كتحيدها ولا كدير لها كومونتي كتبقاش خدامه، كيرجع النافار الفوق. دابا نمشيو ليفر كونتر نو غنبينو واحد الموديل جديد اللي هو ان كليون. نديرو ليه كلاس. الموديل هو سامبلومون اون كلاس. une classe modèle اسمها client. bon قلنا كنهبطو simplement prop int id prop string non prop prem. دابا يكفينا في البداية simplement le nom ou le prénom. bon ملي غنكريو لو موديل نمشيو للكونترولور نديرو اجوتي ان كونترولور اللي هو vide de nom client. اسمحوا لي client controller. فهاد اندكس حنا بغينا الاندكس هو نورمالمون هو لاكسيون اللي كتمشي ليها باش كتافيشي لينا لا ليست ديال لي كليون. يعني سامبلومون كلي تدخل عليها سوا كليون سلاش ولا نديرو هنا لو سيت كومبلي هو biblio.com سلاش كليون سلاش ولا biblio.com سلاش كليون سلاش اندكس. يعني لي دو كيقبلهم حيت باغ ديفو لاكسيون الا ما كانش لاكسيون كنعطيوها كنمشيو كي ريديريجينا لاكسيون اندكس. و دو تيب ديال الروكيت هو جيت. بون هنا لو فيو بالاحمر حيت ما كاينش الفيو في لو دوسيي كليون في الدوسيي فيو. نديرو ليه كليكي و سامبلومون اد فيو ولا اجوتي فيو دو نون اندكس. لو سكوليت كنديرو امتي كنكريو راسنا اد. هنا كيكري ليا هاد لاباج كامله حيت كنت مكليكي على واحد نسوبريميها ونعاود من الاول ديليت. نمشيو للكليون كونترولر اد فيو. هنا يوز لاي اوت نورمالمون كتكون كوشيه هادي. الا بغيتي تعطيها اون لاي اوت ديالك سبيسيفيك كتكتبها هنايا كتعرفي شي كتقول لي فين هي اللاي اوت سبيسيفيك. نورمالمون لاي اوت لي باغ ديفو راها كاينه في واحد الفيشي اللي سميتو تيري فيو ستارت. هذا الا باش كتعني فيو ستارت هو هذا فيه اللاي اوت ديالنا سلاش فيو سلاش شيرد سلاش تيري لاي اوت. يعني باغ ديفو الا بغيتي تسبيسيفي شي لاي اوت ديالك راسك كتهبط بحال كدير ليه هنا اللاي اوت وكتعطيه لو شومان ديال اللاي اوت. هادي اللي بغيتي تسبيسيفيها. الا عندك اللاي اوت ليها باغ ديفو كتكون فيو ستارت. هنا اندكس sauvegarder. قلنا غندير واحد البوست غنكري اون سامبل ليست ديال لي كليون
نباسيها لاكس الفي. بون سامبلومون هنا كنكريي واحد لا ليست ديال لي كليون، كندير واحد البوكل فور كدور 10 خطرات، كل مره كتعطي ليدي هو اي، كليون نون هو كليون بلس اي، و برينون هو برينون بلس اي، و اي غتبدا من 1 حتى ل 10. يعني 10 لي كليون كندير لها كليون بوان اد، كنكري لا ليست ديالي وكنباسيها للفيو. ملي غنوصلو للفيو قلنا لو موديل خصو يتعرف حيت هو دو تيب ديناميك، مكيعرفش حتى لو طون ديال الكومبيلاس ديال الطون ديال لونسمون ديال لابليكاسيون. اذا كنفرض عليه ان تيب اللي هو كندير ليه اروباس موديل دو تيب ليست، حيت دابا مبقاش عندي ان ليفغ عادي ولا ان كليون عادي، خصنا لو ليست ديال لي كليون. بون دابا الموديل دو تيب ليست كليون قلنا غنديرو واحد اون تابل سلاش تابل. اول حاجه بدا ندير واحد اش ان كليون ليست كليون، اون تابل فيها تي هاد و تي بودي. تي هاد الهيدر تي اش تي ان تي رو تي ار تي بالرو، وفيها دي تي اش اللي هما سيل تي اش هما لي سيلول ولا سيلز. تي اش الاولى نون كليون، والثانيه هذا سامبلومون دي شيب باش غنبينو لكم كيفاش كتخدموا ب لا سانتاكس ريزر. برينون كليون قلنا في انترو في تي هاد كنديرو هنا غنبداو الخدمه ديال لو سانتاكس. قلنا عندنا لا ليست خصنا ندورو عليها. باش ندورو على لا ليست خصنا اون بوكل. في ريزر كنديرو اون بوكل، كندير اروباس فور ايتش، وكنعطيو كنباسو ليه لو موديل. هنا فور ايتش كنحلو سمحوا لي كنحلو الفور ايتش لاكولاد. هنا كنديرو الفور ايتش ديالنا فور ايتش كليون ان for each var client in client avec s اللي هي لا ليست. نورمالمون يعرف بان موديل، سمحوا لي موديل هو ليست ديال لي كليون، اذا عرف بان هاد فار دو تيب كليون. هنا كنباسيو لو كود HTML ولا سي شارب اللي خصو يتعاود بوغ شاك كليون. بوغ شاك كليون خاصنا اول حاجه اون لين اللي هي كنبداوها تي ار، ووسط كل لين فيها دو تي دي ماشي تي اش. تي دي الاول الثاني، في تي دي الاول فيه لو نون ديال لي كليون، يعني اروباس كنأكسيديو للكليون اون اللي دابا حاليا في لا بوكل كليون. هاد كليون هي كليون بوان نون، ولتحت arrobas client.prénom. Bon, نديرو نكومبيليو start without debugging، ونمشيو البوتستراب ونشوفو بين مخدم للطابل. تيبلز. بون هادو كيفاش كنخدمو بلي تيبلز. غنختارو واحد الشكل فيهم هو سلاش كليون سلاش اندكس. نورمالمون خص يعطينا لا طابل ديال لي كليون. هيا نون كليون برينون كليون 1 2 3 4 5 حتى ل 10، برينون 1 حتى ل 10. بون دابا عندنا هادي خدامه، قلنا خاصنا بغينا نديرو لها شي شكل نختارو بحال هكا. في تيبل كنعطيوها كلاس تيبل اول حاجه،
في التهاد كنقول ليه تهاد دارك. بون في صافي تي بودي مكنعطيه والو. لون خصها يتابليكا دابا. شوفوا كيفاش ولا عندنا اون طابل اللي هي مزيانه. بغينا باغ اكزومبل ستريبد يعني كل لين في شكل، نديرو لها ان تيبل تيري ستريبد. مزيان. هاد دابا درنا هاد لا طابل اللي شفناه فور ايتش. بغينا نشوفو دابا واحد الكونسترانت اللي نورمالمون الا ما كان عندي حتى كليون نقول ليه با دو ريكور. خاصو يقول لي با دو ريكور ولا با دو كليون باش لا يعاود يافيشي ليه اون طابل خاويه يكتب لي با دو كليون. عندنا كيفاش كنديروها؟ قلنا اول حاجه خصنا نخدمو بواحد اف هنا اروباس اف. هذه هي الكونستانت كنحلو. هذه هي فين كنحطو داكشي اللي اكزيكوتا الا كانت هذه ترو. اروباس else no if اروباس else no. هنا if client اللي هو الموديل بوان كاونت نو كاونت يعني كاونت كبر من زيرو خاصو يافيشي ليا لا طابل else يافيشي ليا ان باراغراف اللي هو باراغراف يقول لي با دو كليون disponible. Non, là-dedans, on voulait normalement dans la base de données. زين. تبودي هنا عاود نسميوها انتلا تي ار وهنا ان تي دي نشربوها بتي ار بوحدو. دابا ما يعرفش هي والو فور ايتش كنقدروا نديرو البورسين حيت نورمالمون هنا هو خصيش افيشي هاد اروباس كي يعتبرها هذا كله كود سي شارب. مزيان. دابا خاصني الالس غنمشي للكونترولر يعني كليون كونترولر وغنمشي لهادي ما نباسي ليه هاد كله هاد الكود غنرجعو كومونتير سمح ليا ونباسي ليه كليون خاويه. خصنا نعاودو نكومبيليو دابا خصو افيشي ليا با دو كليون دون لا باز دو دوني خط طلع لي الفوق باش وقيلا خصني ندير ليه ان تي دي دخلو وسط تي دي يعني با دو كليون ولا كاع عوض ديرو با دو كليون دون لا باز دو دوني نقول ليه كول سبان دو بون شاده وهنا سنتر تكست كلاس align content center
apply text center. Tiens, pas de client dans la base de données. غنديرو واحد البوز وغنابليكي هاد الكود اللي درتو دابايا على لا كلاس اللي هي ليفر، حيت نفس الكود، ونعاودو نرجعو نوريكم الكود. عاود نبقاكم مرة نطولو الفيديو. ساليت لاباج ديال لي ليفر. بون هنا عاود درت 3 لي كولون اللي هو لي دي لو تيتر لي نومبر دو باج. لا ليست كريتها هي ليفر كونترولر، سامبلومون كتعمر لي دي هو اي، تيتر هو ليفر بلس اي، و لي باج هو اي فوا 100، هي 10 لي ليفر. وفي الاندكس سامبلومون كوبي كولي. عوض غير هنا عوض دو سيلول درت 3، وهنا درت اروباس ليفر بوان اي دي، اروباس ليفر بوان تيتر، اروباس ليفر بوان باج. و لو إلس لما كان عندنا تا ليفر يافيشينا با دو ليفر دون لا باز دو دوني. دابا غنمشيو شفنا هاد لا بار نافبار، غادي نبدلوها داكشي. هنا ندير اول حاجه نسميوه السميه ديال لابليكاسيون ديالنا. نمشيو للفيو الا بقينا عاقلين، شارت نافبار. بون هاد نافبار غنسميو السميه ديال لابليكاسيون ديالنا هي بيبليو. في الاول اول حاجه هوما نخليها هي. ثاني حاجه لينك غنبدلو ندير ليه كليون. ثالث حاجه غندير ليه واحد كوبي كولي. ليفر هو ما غنديرش ليه هنا هاد كلاس، ما نديرش ليه بحال هكا. غندير ليه ندير واحد الميثود اللي غتكري لينا هذاك الاروب هاد اللين اللي هي اروباس html.action link. هاد اكسيون لينك كتعطيها لو تكست ديال لو لين. باغ اكزومبل هنا لو تكست هو كليون، لاكسيون اللي هي اندكس، و لو كونترولور اللي هو اكسيون نيم راوت فاليو هو هنا لو كليون. بون دابا اكسبت الاندكس عرفوا واش كاينه لو كليون. و البارامتر الاخر هو html اتريبيو اللي هي كنعطيوه نيو لوبجي انونيم، وهنا كنحطوا ليه اتريبيو اللي بغينا. باغ اكزومبل كلاس ايغالا ناف لينك. حيت كلاس هو كيورد سي شارب، حيت كيورد سي شارب الا بغينا نديروها هنا في اوبجي انونيم خصنا نديرو ليه اروباس باش لا يفرقوا ما بين الكلاس نورمال. كيعرف هاد HTML كي سامبلومون كيكري لينا فاليو هنا. هنا ما عرفتش علاش عندنا واحد الايرور. objet HTML attribut new class nav link. نورمالمون خصو يكون خدام. بون خدام، خصو يكون خدام. هنا ما لقاش هنا الاندكس. شوفوا واش عندنا ايرور بعدا. قلنا هاد ال html.action link سامبلومون كيكري لنا واحد ليان، يعني باليز دو تيب ا، وهاد اللي كيكون ما بين هاد ا الداخل هو هاد لو تكست ولا كلاس، وهاد لاتريبيو كتولي نيو كلاس ناف لينك.
واللين يعني هاد اشريف هو كيخير راسو، يعني كيمشي يقلب كيفاش اكسيدي للاكسيون اندكس اللي كاينه في الكونترولور كليون، يعني كيعرف اللين ديالها وكيحطوه هنايا. يعني سامبلومون غندير لي سبريمي هنا ونشوفوا اللين اللي غيكريي لينا هو كليون ليفر اش اندكس. كليون علاش عطاني الليفر؟ ليفر اندكس نو، كاين شي غلط. نحيدو هاد اللعيبه نشوفو كليون سلاش اندكس نيو نيو روبوس كلاس تساوي هافنيك. بون شنو الغلط هنا؟ هو هاد الاليمون الثالث ما خصوش هو يكون لي زاتريبيو اتش تي ام ال، خصو تعطيه لي بارامتر، يعني داكشي اللي غتحط في وسط لاكسيون اندكس. وكم حنا ما عندنا والو، ما عندنا حتى بارامتر، كنعطيوه ان اوبجي انونيم اللي هو خاوي. الا كان عندنا بغينا نديرو ان بارامتر هنا، سامبلومون نقول ليه ايدي ايكالا واحد، غيكري ليا اللين بان بارامتر اللي هو واحد. اكشواليزيو شوفوا غيبان لكم حتى بان سلاش كليون سلاش اندكس سلاش واحد، يعني عطاه البارامتر واحد. هادشي علاش كنعطيو هنا نيو خاويه. الا مبغيناش كاع نديرو هاد الكلاس سامبلومون غنعطيوها نسوبريميو بجوجهم، ولكن كوم حنا بغينا نعطيوه البارامتر الرابع خاصنا ضروري البارامتر الخامس اللي هو لي زاتريبيو اتش تي ام ال، خاصنا ضروري نباسيو ليه ان اوبجي انونيم اللي هو خاوي اللي كيمثل لينا لي بارامتر. غنكوبيو هاد اللين هنا وغنديرو هاد ليفر وغنبدلو اي حاجه كليون بليفر. هنا ليفر كليون ليفر. دابا كرينا اللين الثاني اللي هو ليفر لي كليون ليفر سلاش اندكس. وبما انه لا ميم، يعني هاد ليفر اندكس وهذا كيزيد عليه واحد سميتو ما عرفتش هداك الاخر كيتزاد عليه بحال قلتي كيتاكتواليزا لاباج. غنمشيو للكليون، كيبقى مازال باقي عاطينا هاد الكليون، علاش ما تصوفكارداش؟ نو داك باقي الكليون باقي هادي اون كومونتير. غنسوبريميها دابا الكومونتير نرجعو هادي نعاودو كومبيليو. كليون لو ليفر كليون ليفر. نقدر قاع هوم نسوبريميها نورمالمون. نو هوم خصها تسوبريما، نشوف فين هو نافبار. هوم سوبريما ناف يتم اكتيف، حيت باغ ديفو هادي كتلونسي في هوم. نقدر كاع نبدلو ليها تاهي نعطيوها ناش تعمل اكسيون لينك. يعني هادي واخا كنبدلو نقدروا نبدلو كيفاش لاتريبيو اللين اللي كيباسي للهوم باغ اكزومبل تبدل، ولكن هو ما كيبقاش عاقل لك على اللين، كيبقى عاقل لك على لاكسيون. يعني واخا نبدلو اللين يبقى خدام
كيمشي ديما كيقلب على اللين ديال ديك لاكسيون كيحطو لك تما مزيان. هنا بيبليو اندكس هوم، وهنا ناف على براند، ناف بار براند. لا بقيت عاقل اكتواليزي بون فلاش مزيان. هاد الفيديو دابا ساهله. الفيديو الجاي غنشوفو لي موديل، غنتعمقو في لي موديل و لي فيو موديل.